السلام عليكم خوتنا خواتاتنا غاشينا احبابنا la famille تاعنا، مرحبا بكم في هذا ال live. اي طلعونا تشو ال live، طلعونا ال live، كثرونا partagez les commentaires كيما مداري، parce que السلعة تاع اليوم لا كاع يشوفوها. البضاعة تاع اليوم اللي دخلت معنا اليوم بسم الله ما شاء الله، لا كاع يشوفوها، كاع la famille تاعكم، جوارينكم، خواتاتكم، كاع لا كاع اللي تشوفوها كاع. طلعونا ال live تاع اليوم، كثرونا partage، دعمونا باش ندعموكم بجديد يوميا. جديد غادي يكون عند بن باذن الله، يوميا غادي تلقي جديد. سومه هبال، سومه في متناول الجميع. صاي بدينا نسيو نجيبوكم les articles على حساب la somme تاع الجيوبه تاعكم، على حساب المدخول تاعك، على حساب ماشي عندك في الجيب. تما تبغي حاجة تاع 150، تبغي حاجة تاع 200 mille، تاع 300 mille واطلع. لا انت اشي ملياردير ثاني حاجة تاع 700 mille، كاين دراهم ثاني، كاين كاع les modèles تلقاهم عند بن. المحل تاعنا الاول تاع حجابات، ومحل تاعنا زوج تاع les robes، les kimonos، les cardigans. Bon دخلوا مع les modèles هبال، تبعي live تاع ما غاديش تندمي. كاين جديد، كي نقول لك كاين جديد، السلعة وسومه. صاي شتو ما نطولوا لهمش، نبدو لهم بالروبا اللي راهي دايرة ضجه. ما كان لا 200 mille، لا 200، لا 180، لا جبناها لكم سومه. راه روبا في ال midi ب les panneaux تاعها croisé، uni، simple، تلتبس مع كاع les couleurs، مع كاع les châles، الخمارات، مع كاع les modèles. المهم تلتبس في كاع المواقع اللي تكوني فيه، في الخدمة تلتبس، في البحر تلتبس، في اي بلاصة تلتبس. سومه سومه سومه. سومه غادي نديروها لهم سومه تاع اخوه، c'est-à-dire غادي اسمو كتجي درناها لكم 150، 150. شحال سومه؟ 150. خلي اختي تلبس، خلي قولي لي البس ومرحبا بكم. 150 وراكي شريتي تدي زوج نقاملوا 300 mille، تبدلي بيناتهم، تفوتي صيف شباب مع بالنبي. 150. Les couleurs بلا ما نهضروا، les couleurs تقريبا كاع les couleurs كاينين. اي couleur غمضي عينك تخيلي couleur هكا، imaginez couleur تلقاها. 150 mille، 150. طلعوا لنا ال live، كثروا لنا ال partage، وغادي تلقوا جديد شباب باذن الله. تلقوه هاي déjà غير ال live تاع اليوم بسم الله ما شاء الله فيه جديد شباب. قلت لك بحر تاع les couleurs، ما غاديش نقدم نفوت لك كاع les couleurs. bleu gauloise بسم الله ما شاء الله، طيب لي نفوت. وريهم كاع les couleurs، كاع les couleurs. المهم فيها كاع les couleurs. 150، 150 mille. هي اللي ما لبستش، اللي مازال ما دارتش courage تجي دير courage. 150. ها les couleurs بسم الله ما شاء الله، قلت لك كاع les couleurs كاينين. bleu ciel وريتها، صيبه وريتها ال bleu. المهم راه كاين les couleurs ما وريتهمش، فيها الباج، فيها الباج نورو. ال saumon. 150 فيها ال saumon، فيها les couleurs. تما كي تجي على باب اللي غتبحر غير في couleur modèle شباب وجاي لباس يجي standard هبال. قلنا 150، 150 mille. Cardigan، cardigan نقولوه من كارديغو اللي راه داير ضجه كبيرة، اللي راه داير ضجه واللي مازال ما شريتهاش ولا تقرا تخلص. بنيا بيجيبها لك سومه لوز، سومه في متناول الجميع. ال prix دار 190، وكي تجي نقلع لك 10 هشاميه، c'est-à-dire نقام لك ب 180 الف. مرحبا بك. كان 200 mille رديناه 180 mille، لقى اقبال كبير، درنا فيه سومه وزدنا تهلينا في خواتاتنا. مرحبا بكم. تاع صيف شباب جي style يتلبس مع كاع صوالح اللي تبغيهم. هذا كي داير blanc، فيه ال foncé، فيه ال clair، فيه كاع les couleurs، فيه في ال noir. قلنا ال prix درنا 180 mille، 180 الف. مرحبا بك. رانا دايرين سومه raisonnable، profitez ما تراطيش. tissu تاع هبال جي فولار، هذيك الباج حتى ال couleur beige جبناها، ال bleu gauloise، les couleurs كاع بسم الله ما شاء الله، ال rouge، ال saumon، ال bleu ciel كاينه، كاين les couleurs كاين. ها les couleurs، ها les couleurs، les couleurs ما يكملوش. ها bleu ciel قلت لك بسم الله ما شاء الله، les couleurs كاع كاينين. Rose kaki، ها كاع les couleurs كاينين. مرحبا بكم وما تراطيش. درنا لكم prix قلنا 180. تبعينا الله، تبعينا باش نبداو بالكاميرا ولا نروح نهضروا في ميديا. نوميديا. نوميديا دخل معنا موديل، هاي روبا تاع نوميديا كثروا لهم بزاف على بالك. دخل معنا موديل تاع روبا تاع نوميديا. كي نقول لك روبا c'est-à-dire روبا بهمتها، بطبعها، بشانها، بال style تاعها، بال design تاعها. شو كي داير tissu ورقة، tissu c'est-à-dire خفيف تاع صيف شباب، ما يدير لك لا عرق لا حمان ما يجيني. راه bouffanté في les manches هبال، ال dessin تاعها شباب بزاف. ثاني les couleurs هبال، كي نقولوا les couleurs هبال c'est-à-dire les couleurs تاع الصيف، c'est-à-dire les couleurs يعوروا les couleurs كي داير. ثم ثاني في متناول الجميع مرحبا بكم. تجي boutonnée حتى لتحت، ها les couleurs هذيك بال noir بال gris كي مخدومة style هبال مالك. اوروبا عالمية ديالك، اوروبا عالمية تاع الصيف، تلبس مع les baskets، تلبس مع الصنداله. قلت لك الهبال عند بني ابي يساوي القلاش. اوروبا قلنا شابه بزاف ما تراطيهاش. سوما في المتناول الجميع، ديروا لنا غير capture d'écran ال modèle اللي يعجبكم. سوما كيما داري روحكم موديل الزواج تاعها. هذا تاع الساتان. ايوا في ال satin ديالك. هذا الموديل ديالو تاعها toujours robe نوميديا في ال satin، tissu تاعها يجي ساتان. شوف كي مخدومه، boutonné حتى لتحت، تلبس مع كيز، تلبس مع كاع les motifs هذيك، les couleurs، design تاعها كي مخدوم شابه بزاف. toujours demi bouffonné هنا في les manches، tissu تاعها خفيف قلنا تاع صيوفي هبال. خدموكم ثاني فيها les couleurs شابين، profitez ما تراطيش. نذكروا بلي المحل تاعنا راه في ولاية وهران exact طيبو هذا la poste، هذا la brigade. هذيك كي داير غدو الجمعة نحلوا من 4 نبلعوا على المغرب ان شاء الله. هذيك ال couleur كي داير، هذيك ال vert ما شاء الله، هذيك ال vert كي مخدوم. هذيك غادي نروحوا bleu gauloise، غادي هواروس غادي bleu gauloise كي داير. ما خبرتلوش المفاجاة تاع غدوه تاع الحجابات. اللي بدي l'affaire تجي غدوه، اللي بدي l'affaire غدوه تجي الحجابات. هذيك اللي بدي l'affaire العيشة الله اكبر حق ادنا لي راح bleu gauloise. قلنا السومه في متناول الجميع، كي نقولوا السومه في متناول الجميع c'est-à-dire غير profitez ما تراضي. روبا هبال تاع الساتان، تاع الساتان كي دايرة. زيد نروحوا لهم. عودة إن شاء الله في الحجابات بإذن الله. الحجابات قصة قبيلة لي فوطا وارو مازال جديدة حجابات. bon كاين troisième. ما حكمش على هذه نوميديا تاليه. toujours نوميديا تاليه. شوف ال design تاع كي داير هذيك السب كابويا راه هنا، هي ماشي كابويا، هي الديكور تاع كي مخدوم. المهم روبا هبال tissu يختلف، الموديل الاول والزوج والثالث tissu يختلف. غادي كي تجي المحل تاعنا غادي تجي تعرفي تجي فيها لاستيك هنايا مطبوعة، تلبس midi تلبس طويلة، كل وحده كيجيها على حسب الطول تاع المدام ولا الاخت. المهم فيها لبسه شابه وفيها les couleurs شابين، ما تراطيش. الصيف عند بن شباب، الصيف هبال، نسومه هبال. مرحبا بك. des journées normales نحلو من 10 نبلعو الوحدة، نحلو الربعه نبلعو على المغرب، وعندك الجمعة نحلو من الربعه نبلعو المغرب. مرحبا بكم. انا نعطيكم الوقت باش كي تجوا ما تلقوش المحل تاعنا مغلق، تلقونا toujours محلولين. هذاك ال noir كي داير بسم الله ما شاء الله، وبارد tissu تاع بارد، برد الحال هذيك، برد الحال هذيك تصفد. زيد ونروحوا لهم ميديا كاميرا خلينا هذا les modèles يعني les ensembles كاين بريمي. هادو نروحوا جديد style واحد. les modèles les modèles تاع les ensembles دخلوا معنا جديد. هادو راهم tendance، راهم اخر اصدارات الموضة. يجي السروال تاعه رايح large، رايح samouraï، tissu خفيف toujours تاع الصيف. شوف كاين pull تاعه gardé وكي مخدوم فيه ديك الحلة هنايا، فيه لقطة شابه بزاف، لبستها شابه. يجي كي رابحه cardigan plus pantalon، تماري مع pull هنايا ولا شيميز ولا كيما تبغي نتيا. المهم فيه كيميانو لبسه شابه ensemble روعه. Premier modèle. Deuxième modèle تاعك كيجي ليه ال design تاعي يتبدل toujours فيه ديك الحلة. قلت لكم لقطة شابه تاع بحر، تاع الصيف، تاع front de mer في الليل، تاع شبي نقول لك، تاع سهرات شبي نقول لك. ما شاء الله هذيك كي مخدوم. بونطالو تاعها toujours يروح samouraï، وال tissu تاعها يجي خفيف، تقدي تسيباري بيناتهم تسمى كي رابحه كي دايرة l'affaire يليزين اي حاجة تماريه. هذيك هذا في هذيك couleur، première couleur، deuxième couleur ال bleu، عندك هذه ال rouge بال mauve، في trois couleurs des tailles standard، les manches مخدومين large، شوف مخدومين demi-manches، حاجة تاع الصيف شابه بزاف. نقول لكم les couleurs زاوج، موديل زاوج نقول الموديل زاوج. طلعوا لنا ال live، كثروا لنا partage، ما تنسوش طاقونا كاع صحاباتكم كاع la famille تاعكم. هاكي مخدوم شوف كيجي داير بسم الله ما شاء الله، حاجة شابه فيه خادمين له كارديكو تاعه le haut تاعه خادمينها طويل، فيه في ال marron ثاني، ال marron بال blanc، حزام ما نسوش بلا حزام، تمسيب بلا حزام وبلا حزام. جوغا كي رابحه cardigan plus قلنا بونطالو، هذيك ال vert كي داير، هذيك هذيك couleur كي داير بسم الله ما شاء الله. Des tailles standard، يلبس شي grande taille شي petite taille، مرحبا بك ما تراطيش. ها لبستها كي تجي دايرة ها voilà، في حله بلا ما فيش ها voilà. روبا القلبوز كان معانا موديل تاع روبا، اي كي نقول قلبوز قلبوز، قول ما شاء الله، قول ما شاء الله، قول اللهم بارك، قول روبا ما شاء الله اللهم بارك. انت تقول هذه شوف روبا بسم الله ما شاء الله كي مخدومة، كي نقول لك حبه. اكد لي على ال climatiseur، climatiseur كوندور، كوندور كاريرا، البرود كاريرا ديالك مثالي، البرود البرود. برد الحال. شوف les fleurs تاعها كي مخدومه، ال tissu تاعها، الكوبا، الظرافه، الاناقه، صا كي دايرة غير les couleurs. انا في المانكا بحرت لي باش نخير couleur في المانكا، ما بالك انت اللي غادي تلبسيها. صار ال noir كي داير هذيك، بسم الله ما شاء الله، هذا كي داير ها ال noir، ها كي تجي مخدومه. عندك ها voilà les fleurs تاعها يجيو كبار، روبا هبال، السومه في متناول الجميع. انا عارف شنو نقول اختي، السومه هبال، انا عارف شنو نقول، السومه ما غاديش نختلفوا فيها. انا على بالي هذيك couleur اللي راهي tendance، هذيك تماكا وقول حتى تلمو بحرت. هذيك couleur كي داير، زيد ال orange، هذيك couleur تشين، هذيك تشين، هذيك تشين اخويا، هذيك ال gris، هذيك مخدومه، هذيك couleur كاع تاع الصيف كاع برد الحال. قلت لك الصيف عند بن نبي ما تنضاميش. مرحبا بك، رانا غير هنا، رانا باش طيبو هذا la poste، هذا la brigade. مرحبا بك. زيد نروحو لهادي، راه نروحو لهادي. هذا الموضوع من هذه الروبا ثاني. كملناها ودخلت باذن الله، وكملناها وعاودناها والحمد لله. كمل معنا الصيف، هذه تجيب بينا الصيف direct الى سبتمبر، رحنا نخدموا فيها هذه. هذه شابه تتلبس بالحزام وتتلبس sans حزام، ما نكذبش عليكم sans حزام تجي شابه بزاف كي دير حزام، تسمى غير les petites tailles هكا ما يديروا حزام. تجي شوف كي تجي مخدومة ب les panneaux تاعها، الديكور تاعها يجي مبدل بزاف. شوف فيها شحال من motif هذه، راني حاط لكم les photos، اللي ما شافتهمش تدخل ال page تاعنا وتشوف les photos، راني حاط لكم les photos تاعهم. هذه فيها لبسه عالميه، tissu تاعها toujours تاع صيف. شوف فيها les couleurs، des tailles standard. مرحبا بكم. السومه كابتي ديكور الموديل والسومه في المتناول الجميع، راني عارف شاني نهضر. ومرحبا بكم، ونذكروا بالمحل تاعنا تاع حجابات toujours راه مفتوح، حجابات اللي تبغي تلقيه، الحجاب التالي اللي راه خارج اللي مازال ما دارش راه عندي. مرحبا بكم. الحجاب اللي نتاع قاري تاع السفيفه دار ضجه، دار ضجه، et profitez غدوه واحد ما تراطي ان شاء الله. انا ربي قلنا فيها trois couleurs. هادي قلنا نمشيو لهادي. كاين هذا الموديل في البيت toujours tissu تاعه خفيف، روبا شابه تاني خفيفة ظريفه. هذه تلبس شوية grande taille، حاجة large تاع صيف تاع الحمان كاع ما يجيكش. هذه غير البرود، غير البرود عند بنات. نقول لهم les couleurs تاعها، اكد لهم ال évasé تاعها فيها كوبا هبال. نقول لهم غير les couleurs تاعها باش ما نطولوا لهمش ال live. هذه شا قدمتنا، هذيك فيها في الباج. شغل هذه لبستها كي دايرة، شغل هذه لبستها évasé تاعها كي مخدوم. هذيك روبا كي دايرة كلا 300 لا والو. مرحبا بك عند بن نبي. فيها trois couleurs كي داير روبا، كابتي ديكور الموديل، كابتي ديكور تجي oversize في لبستها، تجي oversize لبستها شابه بزاف. ذكروا باللي رانا نحلو في les jours normal، رانا نحلو 10 نبلعو على الوحدة، نحلو 4 نبلعو على المغرب. تسمع عليك المقيل رانا بالليل، ولا الجمعة نحلو من 4 نبلعو المغرب. نروحو لهم هادي. كاين هذا روبا midi، نقلبها لهم غاية. شوف ال midi راه داير داشي، ها ال midi اخواتنا الصغار، ها les dames، ها اللي تبغوا برد الحل. روبا midi كي دايرة، روبا شابه كي تجي مطبوعة évasée شابه بزاف، فيها les couleurs. صار les couleurs تاع الصيف، هذيك les couleurs تجي des tailles standard، هذه des tailles standard. هذيك كي دايرة هذه تاني les couleurs شابه، روبا midi هبال، فيها في ال vert تاني. المهم هبال، فيها ال noir، مش جبت ال noir، فيها normal، فيها ال noir هذه مانيش عارف. زيد كارديغو دخل معانا موديل تاع لقطة تاع لا كيمينو هذا ولا كارديغو، شوف دخل معانا موديل تاع لقطة تاع كارديغو. normal نديرها في المارك. معليش معليش. شوف كي يجي داير les manches larges cardigan، les manches larges. شوف كي مخدوم كارديغو طويل، تلبسي مع pantalon slim، مع بونطالو ساموراي، مع pull، مع شيميز، mariée مع كيما تبغي. هذاك كيجي مخدوم، الديكور تاعك كيجي مخدوم. كارديغو شباب بزاف، les trois couleurs quatre couleurs فيه. هذيك couleur تاع الصيف، هذيك البحر، هذيك برد الحال عند بالنبي. هذيك بسم الله ما شاء الله. كي نقول لك تبحلك، هذا هو المعنى الحقيقي تاع تبحلك. هذيك كي داير، اكد لهم تشري العفسة هنا، هذه الواحد ديك العفسة كي مخدوم. شوف كارديغو كي مخدوم روعه، كي نقول لك روعه راني عارف شنو نهضر. هبال، شوف كي مخدوم style هبال، style تاع الصيف تاع وقته. عيطوا هذا الكارديغو على بالك يعيطوا له تاع اللفعه. هذه ما بخيش عليها. C'est vrai، j'ai style تاع جيل تاع لفها على بالك. تاع لفها. اما لا. تلبسها وحده، ما كاش اللي يدور بها. يدور بها واحد ولا وحده تقرصها. في البيت هذيك هالفها. وسم اللفعه كي داير سم اللفعه. هذيك كارديكو هبال. قاتل. ما تراطيش و profitez، ما تراطيش. زيد كيميرو هذا اللي راه داير ضجه، هذا بقى من حبيبات، ما تراطيش، قلت لكم ما تراطوش، انا نقول لكم ما تراطوش. ensemble هذا. كيميرو ensemble classe، فيه لبسه هبال، شكي مخدوم، ديكور تاعه، ال design تاعه كي مخدوم. بونطالو غير تما تربحي pantalon toujours، تربحي كارديكو تماري مع اي حاجة من الداخل. المهم فيه لبسه شابه، فيه كاع les tailles، فيه ال S، ال M وال L وال XL. ما تراطوناش و profitez. صايب بزاف، ما نطولش عليه. كمل. اي السلام عليكم وتهلاو في روحكم والى الملتقى ان شاء الله. نذكروا بلي غدوه جمعه نحلوا على 4، نبلعوا على المغرب. الى الملتقى ان شاء الله، سلام.